عبد الخالق ثروت باشا وعدلي يكن باشا، أسماء بترجعنا سنين كتير لورا، أيام البشوية اللي راحت وأيام رجالة السياسة في فترات حرجة في تاريخ مصر. النهاردة هنزور شارع عبد الخالق ثروت وشارع عدلي في وسط البلد، وهنمر على ميدان الأوبرا في طريقنا. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا واللي هتكون في شارعين من أهم شوارع وسط البلد في القاهرة، ورايحين فيها لشارع عبد الخالق ثروت وشارع عدلي. من هنا من ميدان عبد المنعم رياض، وقدامنا برج القاهرة اللي موجود في جزيرة الزمالك الجميلة، وطلعت الكوبري اللي قدامنا دي هي طالعة الكوبري 6 أكتوبر. ولو كنا كملنا على طول كنا هنوصل لكورنيش النيل. دخلنا شمال وبقى كوبري 6 أكتوبر فوقينا، وهنعدي الكوبري وهنمشي شوية وهندخل على شارع رمسيس عشان نبدأ شارع عبد الخالق ثروت من أوله. المبنى الأحمر اللي قدامنا ده هو مبنى المتحف المصري في التحرير، واللي باقي وقت قليل على نقله من مكانه هنا، وهيتم افتتاح المتحف المصري الكبير القريب من ميدان الرماية والقريب من أهرامات الجيزة في بداية طريق مصر اسكندرية الصحراوي. التمثال اللي على شمالنا هو تمثال لعبد المنعم رياض البطل المصري صاحب الميدان اللي احنا فيه دلوقتي. لو دخلنا يمين هنروح على ميدان التحرير، لكن احنا دخلنا شمال كده ورايحين على بداية شارع عبد الخالق ثروت، واحنا موجودين في القاهرة الخديوية بمبانيها الجميلة، وموجودين في قلب وسط البلد في القاهرة. هندخل اهو بقى على شارع من اطول شوارع القاهرة، وهو شارع رمسيس بامتداداته المتشعبة، واللي بدايته بتكون من هنا وبيكمل معانا المناطق واحياء وميادين كتير. شارع رمسيس اللي احنا موجودين فيه عدد ضخم جدا من المعالم والمباني والنقابات والشركات والمستشفيات ومحطات مترو الانفاق والصيدليات، وموجود فيه سنترال رمسيس وبيطل عليه عدد هايل من الشوارع المهمة، ومنه بنوصل لمناطق مهمة برضو، شارع حيوي ورئيسي جدا في القاهرة. كان على يمنا برضو منزل لكوبري 6 أكتوبر في شارع رمسيس. عايز اقول لكم ان المنطقة هنا وميدان رمسيس كان منتزه في عهد محمد علي باشا، وتم شق الشارع هنا في عهد عباس حلمي الاول، وعشان كده في الاول سموه شارع عباس الاول. فضل اسمه كده لغايه عهد الملك فاروق، واللي غير اسم الشارع لشارع الملكه نظلي والده الملك فاروق. بعد كده اتحط تمثال نهضه مصر في وسط الميدان، وكان تمثال للمثال المصري العالمي محمود مختار، وهنا تحول اسم الميدان لميدان نهضة مصر. لكن بعد ثورة 52 اتنقل التمثال لمكانه جنب جنينة الحيوانات، وتحط مكانه في الميدان تمثال رمسيس الثاني، ومن ساعتها تحول اسم الشارع واسم الميدان لشارع وميدان رمسيس. كده بقى احنا دخلنا على بداية مسار حلقتنا النهاردة في شارع عبد الخالق ثروت، شارع الحيوي في وسط البلد، واللي موجود فيه معالم كتير. ومن المعالم دي المبنى اللي على شمالنا وهو مبنى نقابة الصحفيين. كمان كان على ناصية الشارع واحنا داخلين مبنى نقابة المحامين، واللي واخد ناصية مع شارع رمسيس. بيقطعنا دلوقتي شارع شامبليون، واللي بيبدأ لو دخلنا شمال من شارع 26 يوليو، وبيفضل مكمل لغاية ما يوصل لميدان التحرير قدام المتحف المصري. طبعا شارع شامبليون هو شارع مليان بورش تصليح العربيات ومحلات قطع الغيار. ما زلنا بنكمل طريقنا في شارع عبد الخالق ثروت، وزي ما هتشوفوا هنعدي تقريبا على تقاطعات كل الشوارع الرئيسيه في وسط البلد. وزي ما عدينا على تقاطع شارع شامبليون، فاحنا داخلين كده على تقاطع شارع طلعت حرب الشهير. لو دخلنا شمال هنبقى في كل التقاطعات هنوصل لشارع 26 يوليو. تقاطع هنا فيه محل كرم الشام المشهور. وعموما شارع عبد الخالق ثروت زي معظم شوارع وسط البلد مليان محلات لبس وجزم ومطاعم وكافيهات، لكن بصورة أقل نسبيا من شارع طلعت حرب وشارع 26 يوليو. عدينا تقاطع شارع طلعت حرب، وكان على يمنا كشري التحرير، وبعديه على طول شارع الشواربي المشهور في وسط البلد، واللي كان واحد من أهم الشوارع في فترة الانفتاح. وكان شارع الملابس المستوردة، واللي ما كانتش موجودة أيام الخمسينات والستينات، وكان بيطلق على الشارع ده مملكة الموضة. لسه ماشيين في شارع عبد الخالق ثروت، واللي بيرجع للسياسي المصري عبد الخالق ثروت باشا، واللي كان رئيس وزراء مصر في عهد الملك أحمد فؤاد. كان عبد الخالق ثروت اتولد في درب الجماميز، وكان ليه علاقة كويسة جدا بعدلي باشا يكن، واختار وزير للداخلية في وزارته الأولى.
وشارع عدلي ده هو اللي هنزوره كمان شوية صغيرين. التقاطع اللي احنا بقينا فيه دلوقتي بقى تقاطع مهم برضه، وهو تقاطع شارع شريف الشهير في وسط البلد، واللي لو دخلنا منه يمين هيوصلنا العابدين، وامتداده بيكون شارع نبار لغاية ما نوصل لشارع بورسعيد وقريب كده من مسجد السيدة زينب. هحاول في حلقة النهاردة اني ما جريش الصورة في الاشارات عشان نحس بجو الشوارع وجمال وسط البلد. موجود في الشارع هنا كمان محل بيوكي، أقدم محل مجوهرات في مصر والشرق الأوسط، وبيرجع لسنة 1890 وافتتح سنة 1900. ويمكن جد الخواجة بيوكي كان الجواهرجي الخاص بالأسرة المالكة في مصر. الاسم القديم لشارع عبد الخالق ثروت اللي احنا موجودين فيه دلوقتي هو شارع المناخ. والمناخ هنا مش معناها طقس، لكن المعنى هو إناخة الجمال. طبعا ما حدش يتخيل ان الشارع الجميل اللي احنا فيه ده كان مكان لخدمة الجمال، والمناخ ده كان من املاك احمد باشا، واشتراه منه الخديوي اسماعيل ضمن عشرات الاملاك عشان يعيد تخطيط وبنى حي الاسماعيلية، واللي كان بيحلم بيه. وفعلا اتشال المناخ واتشق الشارع ده سنة 1868، وكان الشارع اتغير اسمه لشارع الملكة فريدة سنة 1938، ودي اللي كانت مرات الملك فاروق، لكن بعد ما طلقها مسح اسمها ورجع الشارع على اسم عبد الخالق ثروت. طبعا احنا عدينا على تقاطع شارع عبد الخالق ثروت مع شارع محمد فريد الشهير، ويمكن موجود كان على شمالنا من شويه صغيرين فرع من فروع جروبي المقهى العريق والقديم جدا في مصر، وهو كمان هو محل للحلويات. وجروبي ده كان راجل سويسري جه لمصر في اواخر القرن ال19 وعمل المحل ده مع ابنه في وسط البلد. شارع هنا او شارع عبد الخالق ثروت سكن فيه عدد كبير من الاجانب على مدار تاريخه ولغايه ثوره 52. قدامنا دلوقتي مدخل لنفق الازهر، وعلى يمينه على طول كوبري الازهر، ودخلنا شمال كده وبقينا موجودين في ميدان الاوبرا، واللي على يمنا دلوقتي ده هو جراج الاوبرا، ومعظم المحلات اللي تحت الجراج محلات لبيع الساعات. وقدامنا حديقه الازبكيه المشهوره ونادي السلاح المصري، ولسه بنلف كده في ميدان الاوبرا وهندخل مباشره على شارع عدلي باشا يكن. شارع عدلي يعتبر من الشوارع القصيره في وسط البلد، واللي بيبدا من هنا من ميدان الاوبرا وبيكمل معانا لغايه ما نوصل لشارع طلعت حرب زي ما هنشوف كمان شويه صغيرين. الشارع هنا ولغايه الثلاثينات من القرن العشرين كان اسمه شارع المغربي، وده لان زمان كان بيتقاطع مع الخليج الناصري وبيمر فوقه على قنطره المغربي، واللي كانت بترجع للقاضي صلاح الدين يوسف ابن المغربي اللي كان رئيس لاطباء مصر في عهد السلطان الناصر محمد. في الناحيه الغربيه من الشارع كان في بركه صغيره كده اسمها بركه القرطوطي، كان على شواطئها قصور الاثرياء والاعيان في الفتره دي، وخصوصا من الادباء والكتاب والمفكرين، وسموها منشاه الكتاب لكنها اتهدت بعد كده. سنة 1933 اتغير اسم الشارع على اسم عدلي باشا يكن، واللي كان راجل ارستقراطي وكان واحد من اعضاء الوفد المصري اللي فوض الانجليز سنة 1919 للجلاء عن مصر، وكان رئيس وزراء لمصر 3 مرات سنة 21 و26 وسنة 1929. التقاطع اللي احنا فيه دلوقتي ده هو تقاطع شارع محمد فريد، وعايزين نقول ان عدلي باشا يكن كان من مؤسسي حزب الاحرار الدستوريين، وكان اول رئيس للحزب. الشارع هنا زي ما حضراتكم شايفين هو موجود في قلب القاهرة الخديوية، واللي اتبنت على النمط الأوروبي. شارع على مر العصور كان موطن للكتاب والأدباء والمفكرين. طبعا الشارع برضو يمكن شارع تجاري وموجود فيه عدد كبير من المحلات، ومكان مميز للتمشية في وسط البلد. يمكن بعد التقاطع على طول بتاع شارع محمد فريد موجود على يميننا المبنى اللي موجود على يميننا دلوقتي ده هو مبنى المعبد اليهودي اللي موجود في شارع عدلي، واللي متسمي كمان معبد عدلي على اسم الشارع، وكمان سموه معبد الإسماعيلية، وواحد من 8 معابد يهودية متسجلة في الآثار في القاهرة. المعبد اتبنى من سنة 1902 لسنة 1905 برعاية أسر يهودية أرستقراطية، وكان أهمها عائلة مصيري. هو المعبد الأساسي اللي بتقام فيه بعض الشعائر سواء للأقلية اليهودية في مصر أو اليهود الأجانب الموجودين في القاهرة، ويمكن المعبد ده اتجدد سنة 1981. طبعا بعد ما عدينا تقاطع شارع محمد فريد عدينا تقاطع شارع شريف مع شارع عدلي، ولسه بنكمل طريقنا في شارع عدلي وداخلين مباشرة كده على شارع طلعت حرب. وزي ما حضراتكم شايفين كده قدامنا المبنى اللي فيه سينما ميامي المشهورة جدا في وسط البلد، ويمكن قدامها مباشرة او على يميننا دلوقتي كمان في موجود سينما مترو موجودة في شارع طلعت حرب.
وبنتفرج على جمال العمارات اللي موجودة في القاهرة الخديوية، وبنتفرج على قد ايه كان العمران مميز، قد ايه كانت الطرازات، معظم العمارات اللي موجودة في وسط البلد كانت طرازات أوروبية مختلفة عن كل العمارات اللي كانت موجودة في القاهرة في الفترة دي. احنا بالفعل كده من شارع عدلي دخلنا بالفعل على شارع طلعت حرب، وبقى اللي بيقاطعنا دلوقتي يمنا وشمالنا ده هو شارع عبد الخالق ثروت باشا. لكن احنا لسه مكملين طريقنا وهناخد حتة صغيرة كده في شارع طلعت حرب، الشارع الجميل جدا واللي يمكن معظم الناس بتحب ان هي تتمشى فيه. على يمنا دلوقتي مول طلعت حرب المشهور. يمكن يعني الحاجات اللي موجودة في الارض دي هو الجزء اللي خصصوه سير العجل في مشروع كايرو بايك اللي كان موجود في القاهرة. ولسه بنكمل طريقنا في شارع طلعت حرب، ويمكن رحلتي النهارده ما كانتش رحله طويله قوي، لكنها كانت رحله مميزه. عدينا فيها على شارعين من اهم شوارع وسط البلد، وهم شارع عبد الخالق ثروت وشارع عدلي. وطبعا رحلات عموما وسط البلد بتبقى رحلات مميزه، ومعظم الناس اللي بيتفرجوا على قناه دايما بيطلبوا مني رحلات جوه منطقه وسط البلد. اتمنى ان رحلتي النهارده اللي كانت قصيره نسبيا ان هي تكون عجبتكم. واحنا دلوقتي داخلين على ميدان طلعت حرب، واتمنى ان الرحله تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.